السلام عليكم. دونك هاد المره ندوزو لا بارتي الكترونيك دو بويسونس. غنبداو بلو بروميي شابيتر اللي هو لو تيريستور، اللي هو لو كومبوزون ليسونسييل دو سيركوي الكترونيك دو بويسونس. دونك الا فهمتي التيريستور غتفهم كاع لي كومبوزون الكترونيك دو بويسونس كاملين، حيت هو ليليمون برينسيپال بيان سور افيك لو ترياك. مي نهضروا على التيريستور. دونك ديفينيسيون: c'est un composant semi-conducteur utilisé partout où le contrôle de puissance dans la charge est nécessaire, que ce soit le régime continu ou le régime alternatif. Donc c'est un dispositif unidirectionnel اللي تيدوز من ديود واحد من سونس واحد بحال لا ديود. دونك تيتكون من بي ان بي ان، ولو سامبول ديالو في انود كاثود وكاشيت ايكيفالون ديال دو ترانزستور بي ان بي و ان بي ان. لو برينسيپ دو فونكسيونمون يعني غنشوفو امتى غيكون باسون و امتى غيكون بلوكي. دونك الا كان لو اس ار بولاريزي اون ديريكت، يعني لا طونسيون بوزيتيف في الانود و نيجاتيف في الكاثود و اي جي تساوي زيرو، دونك هنا اوتوماتيكمون il est bloqué. Si on augmente progressivement la tension de anode jusqu'à une tension appelée tension de retournement, alors le SCR devient amorcé avec un phénomène qui s'appelle phénomène d'avalanche. Donc ce phénomène, c'est un phénomène d'amorçage de SCR par tension de retournement. C'est un amorçage non désiré. Donc حنا ميمكنش لينا نامورسيو التيريستور بهاد الطريقة اللي سون سينيال دو gâchette. Troisième cas, une tension directe appliquée au thyristor, يعني عنده une polarisation directe وعنده un courant positif à la gâchette et J positif. Donc في هاد الحالة il devient amorcé ou créer un phénomène qui s'appelle la régénération. C'est un phénomène d'amplification de courant des transistors internes jusqu'à la saturation. C'est-à-dire qu'on a un courant في IG multiplié par bêta في transistor NPN. Après multiplié fois bêta أخرى في transistor PNP، وترجع عاوتاني transistor NPN وتبقى تامبليفيها fois bêta 1 fois bêta 2 fois bêta 1 fois bêta 2 تعطيني la saturation ديال الترانزستور. في هاد الحالة لو SCR غيكون amorcé. Si on applique ou si on supprime l'impulsion de la gâchette, donc le SCR reste amorcé à condition que le courant principal غيبقى supérieur ou égal le courant d'accrochage IL. donc هاد الحالة غيبقى amorcé، يعني خاصها le courant principal يبقى أكبر من le courant IL. donc la plupart des stagiaires ما تيفهموش كي ça veut dire IL IH و IT وفين تيكونوا هاد لي كورون. دونك هو نسميه ديال نفس الكورون، دونك كورون برينسيپال اللي دايز من الانود وغادي للكاثود. هاد لو كورون فيه بزاف لي دوغري، يعني فيه بزاف لي فالور. دونك عنده اون فالور ماكس اللي ما يمكنش ديباسيها سينو غادي يتحرق لو تيريستور. عنده اون فالور اي ال تقريبا بينها وبين اي اش، وعنده اون فالور مينيمال اللي هي لو كورون d'accrochage ولا كورون دو مانتيان اي اش، وعنده زيرو يعني ما كاينش كورون كاع. الوغ من اي ال اي اش الى حيدنا له لامبولسيون اي جي غيبقى امورسي. دونك كما قلنا في البرينسيپ يكون كبر من لا فالور اي ال. من اي ال اي اش خاصك تبقى عاطيه لو كورون اي جي باش يبقى امورسي. من اي اش ولتحت يعني فيغ لو زيرو le SCR غيكون بلوكي في هاد الحالة، حيت لو كورون ني با سوفيزون بوغ ترافيرسي لو كانال بي ان بي ان. دونك هو نفس الكورون غير لا فالور ديالو تتبدل اون فونكسيون ديال لو كورون لي ديز اترافير الانود. فين تيتبدل؟ بيان سور غيتبدل في الالترناتيف، حيت في الالترناتيف ان كورون ديال الانود اللي غيدخل الترناتيف فاريابل، يعني غيبدا من الزيرو غيبدا يطلع غيبدا يكبر حتى اون فالور ماكس وغيبدا يهبط عاوتاني حتى اون فالور كي تيغال زيرو. دونك هادو هما الانواع ديال لي تيب ولا لي برينسيپ ولا لي كا اللي تيكون فيهم لو اس سي ار امورسي. كاينه اون اوتر كا اللي هو البولاريزاسيون انفيرس. اوتوماتيكمون في البولاريزاسيون انفيرس تيكون اس سي ار بلوكي، حيت تيدوز هو غير من جهه وحده، يعني
il est quand polarisé en inverse, il est toujours bloqué, quelle que soit la commande IG. Alors, il a fait le principe de l'SCR. Donc, automatiquement, في الترياك راه يجيك بحال بحال حيت تيدوز من لوتر سونس، يعني غنخدمو في الالترنونس نيجاتيف تاعي. الوغ هادشي اللي كاين في لوتيريستور الفونكسيونمون ديالو. ندوزو لا بارتي بلوكاج. الوغ دابا عطينا لامبولسيون ولا خدام. الوغ كيفاش غنبلوكيو لوتيريستور؟ دونك لوتيريستور تيتبلوكا بدو ميثود. دونك بيان سور البلوكاج و الديزامورساج تيتسمى، هو لو كورون يولي قل من كورون اي اش، يعني قل من كورون دو مانتيان كما قلنا في داك لا لين، او بيان تبولاريزي اون انفيرس يعني تقلب لي لاليمونطاسيون. الوغ بلوكاج كاينين دو تيب، كاين ناتوريل و كاين فورسي. ناتوريل تيكون في الاليمونطاسيون الترناتيف. دونك قلنا في الالترناتيف لو كورون تيبدا يتزاد من الزيرو حتى الفالور ماكس و تيهبط ثاني للزيرو. الوغ من الزيرو حتى الاي اش راه مبلوكي التيريستور. من اي اش ديك الساعه تقد تعطيه امبولسيون، يعني من فوق اي اش تعطيه امبولسيون يولي امورسي ويبدا هابط عاوتاني لالترنونس. اين فوا يوصل اي اش غيتبلوكا ويدوز على الزيرو. دونك زيرو راه بلوكي عاوتاني، غتبدا الالترنونس نيجاتيف الي ديجا مبلوكي حيت بولاريزي اون انفيرس. دونك هادي ناتورالمون. او بيان نقدو نانستاليو ان سيركوي ال سي. دونك لو سيركوي ال سي دونك تيكون فاش تيكون خدام لو تيريستور الكوندونساتور البوبين تيتشارجاو. ملي تيتشارجا كومبليتمون لا بوبين سو شونج لا بولاريتي و تيولي لا طونسيون كاتود كبر من لا طونسيون انود و تيتبلوكا التيريستور، يعني بحال تيولي بولاريزي اون انفيرس. كاين لو بلوكاج باغ كوميتاسيون فورسي. دونك فورسي يعني صحة. الوغ هنايا اما تندير ديزانتيريبتور، اما نقطع لو كورون اللي جاي للانود، او بيان نكور سيركويتي التيريستور انود مع الكاتود ديالو باش يولي لا طونسيون اسي بون ايتيغال اي نول. دونك هادي تتسمى فورسي. تقد ديرها بانتريبتور نورمال، تقد ديرها بان ترانزستور اللي تعطيه كوموند باغ كورون ويتسد باش يدوز ولا باش يقطع الاليمونطاسيون على التيريستور. Alors, conclusion, le thyristor est un redresseur commandé qui possède une vitesse de réponse élevée et utilisé comme commutateur statique, يعني غنستعملو comme interrupteur électronique. هتشوفو هادشي في الدوزيام اني مع les variateurs de vitesse. Ou bien est un élément de réglage de phase qui permet d'obtenir une tension continue réglable, redresseur contrôlé et de puissance alternative réglable, gradateur. يعني يتستعمل في الجراداتور د لوميير ويتستعمل في الريدريسور كوموندي في لي فارياتور دو فيتاس. دونك سي ان élément très important في لا بارتي électronique de puissance. La plupart du temps تستعملوه comme un commutateur statique يعني interrupteur électronique اللي تيتستعمل بزاف grâce à le courant qui supporte un courant très important ou la fréquence de fermeture ou l'ouverture ديالو elle est très important et elle est très rapide par rapport des autres interrupteurs électroniques اللي تيستعملوا في la partie de puissance.